اهلا وسهلا بكم اصدقائي، معاكم مستر بادجي. اصدقائي جوه مصر وبره مصر، برحب بكم في عياده بادجي وبكلمكم في فيديو النهارده عن التمليح. ايه هو التمليح؟ ايه اعراضه؟ علاجه وطرق الوقايه منه، وده اللي هنتكلم عنه في فيديو النهارده. ولكن قبل ما نبدا الفيديو بنوه على المسابقه بتاعتنا، وهي الفوز بجوزين عصافير هديه بمجرد ما نوصل ل100,000 مشترك. هنعمل سحب على اي فيديو من الفيديوهات العشوائيه او اي فيديو عشوائي من الفيديوهات اللي نزلناها من يوم ما اعلنا عن المسابقه. والفايز معانا هيفوز بجوز عصافير هديه. هنعمل هديتين، يعني اتنين هيفوزوا معانا. فانزل دلوقتي اشترك في القناه وفعل زر الجرس، اعمل لايك على الفيديو وسيب كومنت عشان تكون ليك فرصة أكبر في الفوز بهديتنا بمجرد ما نوصل ل100,000 مشترك. وخلينا سريعا نتكلم عن موضوع النهاردة عشان ما نطولش في وقت الفيديو، وهو التمليح. التمليح ده بيكون سلوك على الطائر سببه نقص عناصر غذائية، وخاصة الأملاح المعدنية. وده بيكون عبارة عن إن الطائر بياكل ريشه، بياكل ريش نفسه أو بياكل ريش طائر آخر، أو ممكن إن هو بياكل ريش فروخه. يعني ممكن تلاقي الفروخ كل ما يطلع لها ريش الأهالي ياكلوها، فأعرف على طول إن ده تمليح. طيب ايه هو علاج التمليح؟ ان احنا نوفر للطيور الاملاح المعدنيه الضروريه واللي بيحتاجها، علشان ما يلجأش ان هو ياكل ريش فروخه، او إن الذكر ياكل ريش الانثى او العكس، او ان هو حتى ياكل ريش نفسه عشان يعوض نقص الاملاح المعدنيه اللي عنده. فلازم نكون متأكدين من توفير حجر التمليح في القفص وعظام السيبيا بشكل دائم. وحجر التمليح ده بيكون موجود في الصيدليات البيطرية وفي بعض محلات العصافير وبعض الناس اللي في السوق بتبيعه. وبنقدم طبعا كورس الأملاح المعدنية اللي هو الأوميجران البيطري، موجود طبعا وكلنا عارفينه في الصيدليات البيطرية. 1 جرام على لتر مية لمدة 5 أيام، ده لو ظهر عندنا المرض ده ولاحظنا ان الطيور بتاكل ريش نفسها او ريش بعضها. وبعد ما يتماثل للشفاء او في الايام العادية بنستخدمه مرة واحدة في الاسبوع لمدة شهر، وتتكرر العملية دي على طول بقى، كل شهر مرة كل شهر مرة، لحد الموضوع ما يبقى تمام ويبقى عادي، ونبقى احنا كده دخلنا في مرحلة الوقاية. وبنهتم طبعا بالتغذية وتقديم وجبات غنية بالأملاح المعدنية والبروتين زي الخضروات والبيض المسلوق، والكورس الغذائي بتاعنا اللي كلنا عارفينه وماشيين عليه. يبقى العلاج أول حاجة نتأكد من وجود حجر التمليح وعظام السيبيا، ونقدم كورس الأملاح المعدنية أوميجران بيطري 1 جرام على لتر مية لمدة 5 أيام. وبعد ال5 أيام ما يخلصوا هتقدمه مرة واحدة في الأسبوع لمدة شهر، يعني كده كمان 4 أسابيع، يبقى كده 5 أيام ورا بعض، و4 أيام مرة كل أسبوع لمدة شهر. يبقى كده كام؟ 4 مرات وخمس 4 أيام و5 أيام، 9 أيام. وبعد كده بنكرر نفس العلاج مرة واحدة في الشهر. تمام كده، يبقى انت ايه اديت العصافير بتاعتك، سواء بقى كانت كوكتيل او كناري او عفوا كوكتيل او بادجي او اي نوع من انواع العصافير، يعني مش هتفرق. المهم ان احنا نمشي على الكورس ده 1 جرام على لتر ميه. طيب ايه هي طرق الوقاية؟ عشان بقى ما نخشش في الموضوع ده لو الناس ما عندهاش المرض ده وما يظهرش عندهم او على فروخهم. بنوفر نسبة من بذور الدنيبة في خلطة الحبوب بشكل دائم. الدنيبة مهمة جدا وغنية بالأملاح المعدنية علشان خاطر الطيور ما تملحش من نفسها. وبنوفر طبعا عظام الحبار وحجر التمليح في القفص بشكل مستمر. وبنهتم بالتغذية السليمة اللي هي الخضروات والفواكه والبيض والبقسماط، بالإضافة للحبوب اللي هي عبارة عن بلكم وفلارس ودنيبة طبعا مهمة جدا. وبنقدم كل كورس الأملاح المعدنية كل شهر 3 أيام. ولو انت الأمور معاك يعني مش ظهرت خالص، كفاية مرة واحدة في الشهر، يعني كل شهر مرة أو مرتين بالكتير، يعني أسبوع وأسبوع كده تبقى تقدم لهم، مفيش مشكلة. ولو حسيت إن الطيور بدأت تزود في الموضوع ده، او في حاجه من الحاجات اللي قلناها ديت ناقصه، زي مثلا حجر التمليح مش متوفر، فخليها 3 ايام في الشهر. حجر التمليح متوفر وبتحط النيبه وفي عظام السيبيا وبتقدم له خضروات وفاكهه، خلاص يبقى كفايه مره او مرتين في الشهر من الاوميجران 1 سنتي على لتر ميه. واهم حاجه طبعا راحه الطيور من الانتاج في موسم او في فصل الصيف. في شهور الحر دي لازم تريح العصافير تماما علشان تبدأ ان هي تستعيد قواها مرة تانية وتبدأ لموسم تزاوج ناجح. وبالتوفيق للجميع. وبكده أكون خلصت معاكم فيديو النهاردة. بفكركم بمسابقتنا والسحب على جوزين عصافير هدية بمجرد ما نوصل ل100,000 مشترك. فانزل دلوقتي اشترك في القناة وفعل زر الجرس واعمل لايك على الفيديو وسيب لنا كومنت
عشان تدخل معانا في السحب، واللي هيكون عشوائي على اي فيديو من فيديوهاتنا من يوم ما اعلنا عن المسابقة، وهي السحب على جوزين عصافير هدية بمجرد ما نوصل ل 100,000 مشترك. لو لسه مبتدئ في مجال تربية طيور الزينة، عملت لك كورس مكثف للمبتدئين في أساسيات تربية البادجي، وسبت لك رابط الفيديو في صندوق الوصف. وعملنا كمان عبارة عن قائمة تشغيل كده، عبارة عن 4 أجزاء بنتكلم فيها عن أهم القواعد والأساسيات والنصائح في تربية طيور الزينة، هتستفيد منها جدا. ودي كانت أحدث قائمة تشغيل اتكلمنا فيها. وكمان الناس اللي حابة تعمل مشروع ربحي وتكسب من تربية طيور الزينة وتعمله كدخل إضافي بجوار شغلها، عملنا دراسة جدوى عبارة عن 3 أجزاء، من الهواية للاحتراف، علشان لو دخلت في الموضوع ده تكون عارف كل خباياه وأسراره، وما تقعش في أي مشاكل مالية أو خسائر، وتبقى عارف كل الأمور ماشية إزاي بمميزاتها وعيوبها. وكمان الناس اللي عندها أسئلة ممكن تسيب لي سؤالك في الكومنتات، وانا برد عليك في الكومنت، او لو الامر يستدعي فيديو بعمل فيديو وانزله على القناة. وفي قائمة تشغيل بعنوان فقرة سؤال وجواب، وكمان قائمة تشغيل بعنوان كل يوم معلومة جديدة، ودي بتكون عبارة عن أسئلة بيقدمها المتابعين وبرد عليهم في فيديوهات وانزلها على القناة علشان الناس تستفيد. وسلسلة أمراض الطيور وعلاجها، وقوائم تشغيل غنية جدا بالمعلومات اللي هتفيدك كمربي لطيور الزينة. انزل في صندوق الوصف هتلاقي كل اللي بتكلم عنه ده. واشوفكم الفيديو الجاي في عيادة بادجي.